مرحبا، خلونا نكمل ال game. اللي حاعمله هلا انه بدي، طبعا بدي اطور حالي، بس اللي بدي اسويه هو انه بدي احاول اضغط عليهم لهدول عن طريق الدين. فعندي هون كتير points بال faith. راح ابلش شو اعمل؟ راح ابلش اطلع اللي هن apostles هدول. تمام؟ فهذا هون واحد، اثنين، اظن بيطلع لي اثنين بس الباقي غالي حيصير. okay، اثنين بكفي. وراح ابلش شو اعمل؟ راح ابلش طلعهم لهدول وحاول اني اضغط على الدين تبعهم لهدول. okay، moderate flood. شايفين لانه في اسوار وكذا صار لما يجي السيل يعطي موارد وهيك، اللي هو صار شيء كويس يعني. طيب هاد حنعمل له can spread two extra times، وهاد حنقول relic created apostle dies. حلو تمام، مشان اذا حدا هاجمه اذا مات بيعطيني relic، وال relic هذا بصير مستعملة بال base. هون حنعمل water park. هاي حترفع ال amenities اللي هي اللي بتخلي الناس مبسوطة، ويعني بصير بنظبط الامور بهذه الطريقة. هون حنبلش نعمل شغله هي حنعمل Ferris wheel. ايه الشيء الثاني اللي بدي اعمله هو، شايفين هاد ال governor هاد حجيبه لهون. هلا حتشوفوا كيف حاجي هيك، راح اقول انا بدي هذا moksha اللي بيعطيني دين بهذا المكان. راح اقول reassign وديه على طرسوس. ليش طرسوس؟ لانه هلا بس خليني نحط هذا محل جديد. على الاغلب راح احطه محل هاد هاجمنتا. ايوه. طيب ليش حطيته هون؟ لانه هذا حيصير يقوي هي المدينة كمدينه دينية، فحيصير ياثر على المدن اللي حواليه اكثر. هي بعيدة شوي، هي جاية بالنص. تمام؟ فهون مثلا عم يقول لك religious pressure is 100% stronger in the city. فهلا بنشوف اذا فينا كمان نقوي الاشياء اكثر. طيب حنروح كمان next. على فكرة كمان سرعت ال game شوي مشان نشتغل احسن. هذا بده يعطيني ال sword، بده يعني اعطيه ال singing worm هاي بدالها. هذا ال sword بيعطيني 4 8، هاي 4 12. ليش ممكن اعطيه هذا الشيء؟ لا، راح اعمل شيء ثاني. حقول له بتعرف هذا حق ال sword هذا مدري قد ايه، حقول accept. اعطيته مصاري، فلوس عندي كثير ما بيهمني. Your troops are so strong you are making me nervous. طيب حلو ماشي whatever. Catastrophic eruption، هذا ضرب هون، كسر tiles بس عند جهة دينك، ف it's not my problem. راح نروح هون حنعمل repeat route. هاد اللي هو ال priest. حنبلش بقى شو نعمل؟ حنجمعهم، ما راح اطلع فيهم لمحل، حجمعهم هون. حاعمل هذا sleep وانت تعال هون اعمل sleep. هلا حنجي كمان نقول له apostle. شوي شوي حنظبط الامور. ماشي هذا هون. خلينا نعمل هاي اللي هي ال fort وال renaissance wall. Renaissance حلو. صار عندنا هون flood، هذا ال flood مو عندي فما بيهمني. okay military organization exploration مدري شو. طيب هذا حنعمل له sleep. ممكن شو اعمل انا؟ لا لكم شو اعمل. اول شيء هذا religious combat ارفعه، فحيصير يقاتل احسن بال religion. وحنجي هون نعمل change policies وحنشوف اذا لساتنا بال dark، بس نطلع حنظبطها. Civil engineer اصلا ما في غيرها anyway. حنجي هلا نعمل ال Ferris wheel مشان نظبط هذه ال water park shrine. نعم. حنرفع طبعا ال envoys. هلا هدول دائما بدك تعملهم 1 3 6، okay؟ فمشان تصير تظبطهم. فعندك مثلا هاد حيعطينا production بال capital، خلينا نرفعه ل3، وهذا حنرفعه لل1. عندي هدول ال suzerain، ال suzerain دائما بيعطيك بوانس زيادة، 3 more envoys مدري شو. Mexico City regional effects from your industrial zone water park and هذا are 3 tiles further، فهذا حيصير يظبط الامور اكثر. طيب حنرفع هذا كمان، وهيك صار شو عنا؟ عنا يعني وزعنا ال envoys اكثر. هلا في عندي وحده ممكن اظن بتطلع لي فلوس من ال envoys، بما انه عندي envoys كثير. lack ambition to claim land. Okay fine، عم يقول انه ليش ما عم تعمل تتوسع ما في land، خلص كلها اتاخذت يا رجل. Okay هلا هون نعمل هاي scientific theory حتعطينا food من ال plantations. حلو. طيب هلا هون حنعمل university، هون حنعمل sewer. دائما بحب طور انا المدن عندي قد ما فيني. طيب هاد حنجيبه لهون. Yes okay، هذا بده singing worm. انا بقول ما بدي اعطيك هذا الشيء، انا حقول انه شو بدك اعطيك لتاخذ تعطيني هذا الشيء. Epic Hero Twins بده مني 21 gold بالدور. Fine خده، عندي فلوس انا كويس، اموري تمام. حنطلع هون حنشوف هدول. فشايفين هيك عندي المتاحف كلها تعبت والدنيا كلها تعبت. طيب بدنا نعمل شغله كمان، هي انه حنطلع ال archaeologists لحتى يبلشوا شغل. وهذا trader كمان عندنا محل trader، فخلينا نستفيد منه. انت حتيجي معي لوين؟ حتيجي لهون. طيب انت خليك شوي وناطر اذا سمحت، حنجيبك تظبط الامور بعد شوي. طيب حنعمل هون apostle، وفينا نطلع واحد تاني ما بظن. Okay ما مشكلة. هدول كلهم حيطلعوا حيعملوا شو؟ حيعملوا هجمة كاملة على الدين تبع هدول الروس، وراح نحاول ندمر لهم دينهم بالمرة. فهيك بصير بطل ياخذ ال bonuses اللي هو المفروض ياخذها. ال option الثاني هو انه نضرب على هدول اللي فوق، بس لا خليني اخلص من الروس. الروس المشكلة عم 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 يطلع ينشر بشكل كبير، فبدي وقف هذا الشيء. عم يقول انه انت دولتك فظيعة. طيب خلصنا هون، هذا حنعمل له هاي spread eliminate 75% of بطيخ. طيب حيشيل 75% من الدين بالمدينة اللي انا رايح لها. Class struggle communism، انا بدي الشيوعية، الشيوعية كويسة عندي بالنسبة لي. حنجي هلا هون اكواريوم، وحنعمل محل هاد. حنعمل شو حنعمل؟ ما بعرف شو بدنا نسوي هون. Harbor اظن، ايه نحطه تحت ولا فوق؟ نفس الشيء مثل بعض. يلا هذا ال archaeologist حنجيبه لهون، حنعمل نكبس هي. طبعا بس تعمل هذا الشيء شو بصير؟ هلا بدنا نبعت هذا كمان begin round. حيجي حيقول لك انه نحن لقينا stone tablet، ancient artifact الى اخره. هلا الحلو هون بقى شو؟ انه بيقول لك theming، بدي same era different civilizations. فهي هي شغلات من التاريخ من زمان. فهي مثلا انا اللي عاملها بهذا الرشاء، هي من زمان ايام ما كنا بال ancient. فحبلش شو جمع قطع وحطهم. هاد مثلا created by tribal relic. Okay ما حلو. نعمل promote لحدا، خلينا نعمل promote لواحد نستفيد منه. مثلا ممكن هاد surplus logistics plus 20% growth in the city, your trade routes ending here provide plus 2 to the starting city. طيب رح نعمل promote لهذا الاخ، وحاعمل شغله جديدة هلا كمان. حنعمل هذا هيك back ونستفيد منه. ليش؟ هذا هاي مدينة ال trade صح؟ فحنجي حنقول reassign وخل ودي على بختي. Yes، وانتي حتروحي على جورديان. جورديان ليش؟ لانه هي بتعمل السمك وهذا، فممكن نصير نعمل السمك بالارض. Okay تمام هيك خلصين. Next. طبعا كل ال notifications هون. اخر هم المهم ما حدا يهاجمني، بدهم يتقاتلوا للصبح يعملوا اللي بدهم اياه. طيب حنجي هلا هيك حنعمل هاد. صح، نشتري واحد تاني ما فينا اظن، لازم كل مدينة لها شخصيتها لحالها ال archaeologist. Okay هذا واحد يلا. طيب اكواريوم هون. ايه ممتاز الوضع هيك حلو. هاي حتعطينا governor 3+3 capitals continent governor gains كذا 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 must be built. Okay not on your original continent. They say مدري شو. طيب عندنا هلا points كتير. هذا عم يقول انه في عندنا state، انا ما بدي، ما دخلني، pass. انه هذا احتل هي المدينة فلازم نطلعها، ما حتدخل بهي المعركة نهائيا. طيب حنعمل هاي factory، yes، وهون factory اكيد، وهون حنعمل promote للبطيخ تبعنا. حنجي هون مثلا حنقول promote increase the power provided by each resource of the coal power plant, oil plant and nuclear plant by 1 and مدري شو. لا ما حنصرفهم هون، تعال اقول لك. هون promote plus 2 housing for every neighborhood and aqueduct towards construction of districts. لا هون promote هاد confirm confirm confirm. هذا حيعطينا culture و science و great people زيادة بهي المدينة اللي هي العاصمة تبعنا اللي هي مشهد. حلو، هلا هون حنجي ناخذ ال artifact، وهون حنجي ناخذ ال artifact. Torch of Maui، اها جميل. okay هذا هون نادر شاه ولا barbarian؟ لا حنقول له barbarian. ليه؟ لانه بدي القطع اللي هي مثل ما قلت لكم بدنا نعمل theming. حلو، heroic relic هذا خليه هون بال history museum، archaeological museum، heroic relic يصير نقدر نحط فيه هدول. لا طيب شو بحط هون؟ artifact class، هذه artifact. ليش H طيب هون غريب؟ مشان ال theme the same era from different civilization. طب هذا شو ال era تبعه؟ ما فهمت، ما علينا خلينا نكمل. طيب هاد حيروح. طيب هلا ممكن نبلش القصة تبعنا هون، بس قبل خلينا نعمل كمان مجموعة جديدة. apostle هون، وهي apostle تاني، والدور الجاي بنظبط امورنا. Sleep. Okay انت خليك عم تكمل الرحلة تبعك لفوق. هون لقى حدا جديد. لاحظوا كيف كريستينا سابقتنا بالهي. هلا بنظبط امورها. حلو. Past بدهم يحاربوا البطيخ. Okay طيب انت يا استاذه راح تعطينا، حنكون اصحاب هون. Declare friendship. ليش؟ دائما لما تكون declare friendship تضمن انه هدول ما حيحاربوك هلا، يعني لاي سبب من الاسباب، ودائما العلاقة بتصير احسن anyway. Military science. حلو. طيب شو بدنا نحط محل هاد؟ ممكن industrial zone نحطها هون، بس ليه؟ هي هاي حتكون مرفأ. ممكن commercial district، ممكن، بس commercial district وين بدنا نحطها؟ محل مثلا الزريعة هاي، محل الزرع، او هون خلينا يستفيدوا منها. ممكن كمان ننزلها هون جنب البطيخة هاي، بس لا كله هذا حكي فاضي. طب خلينا نعمل مثلا colossus، نحط هاي مشان ناخذ ال هاي ال wonder. ال wonder بيعطينا سياحة ونحن بدنا نفوز cultural victory على الأغلب، فهيك بصير نظبط هاي الشغلة. طيب انت يا استاذ حتروح على هون وتحاول تسحب الاشياء اللي موجودة هون. هون هلا هاد religious spread triple، يعني حنسحب 3 مرات، وهذا بنجيبه لهون، وانت كمان triple strength وجيب لي اياه لهون. حلو. Barbarians ولا نادر شاه؟ Barbarians. Ancient artifact, view great works. في مشكلة بال game مرات بتصير بتعلق، هاي ال great works بتعلق، ما عاد فيني اعمل ال theming اللي بدي اياه. Whatever, bugs. طيب هاد حنجيبه لهون. طيب تعرف يلا بلشنا نجيب هذا هيك، وهاد حنجيبه لقدام، هذا حنجيبه لهون. طبعا بنحاوط المدينة مزبوط. Okay هذا ال architect، sorry archaeologist اللي حيجيب الحفير، حنوديه على قرنة نسحب منها حفير. ففي هذه Okay انت حنعمل stock exchange هون، هذا we can upgrade بس مو هلا. طيب انت حتيجي معنا على المدينة هاي، حنبلش نشتغل هذا الشغل. okay لا skip بس خلص. next. لازم اجيب هدول كمان. I welcome your embassy. صار في هون eruption. okay ما في مشكلة، نحن ما تأذينا نهائيا. okay تعال انت معنا اذا سمحت لهاي المدينة، تعال هيك، انت تعال هيك، انت خليك هون، انت انزل لهي وانت خليك هون، مو مشكلة مثل بعض. طيب انت skip. مين ضل؟ عنا هذا بده ينزل. طيب انت تعال لتحت. ايه هيك تمام، وانت تعال هون. وهلا شوي شوي بنظبط الامور بزيادة. حلو، هاد حنروح فيه لوين؟ هيدرانس، تعال هون. طيب انت شو عنا كلهم نحركهم ولا خلص؟ اظن انه ايه فينا. طيب لا، نحن بدنا هذا اللي عنده triple strength، او مو triple strength، بشيء 75%، هذا هو. فلا حننتظر هذا skip وننتظر الدور الجاي. هذا skip. هذا اللي عنده بيقاتل حنعمل skip. تعال حاول تضربني هلا اذا فيك. ممكن نروح نطب على هذا ونضربه، نطعميه قتله فبينتشر الدين تبعنا كله بكل هي الاماكن. بس اول شيء بدي اضرب نوفغرود هون، لانه عم تضغط على المنطقة هاي بقوة. شايفين؟ حاول يضربني هون. طيب خلص الدورة تبعك. تعال انت لتحت، تعال انت هون. بعدين هات، لانه عنده triple strength. شو حنعمل؟ لاحظوا هلا اذا حورجيكم الشغلة كيف تشتغل. لا مو هون، بدك تكبس على هاي وهاي. لاحظوا كيف هذا هون. هلا اللي حاعمله، حاعمل هاي الحركة. شوف شو صار، لانه عنده هاي القوة. ها دغري قلبت. حلو، هلا حنجي بهذا هون ورح نعمل انشر، ورح نجي بهذا لهون. هذا حنقاتل فيه هيك. هذا شو عنده القوة تبعه؟ 20% strength. okay اضرب لي هذا لقلك. ايوه تعال، خلينا ننشر الدين مزبوط. طيب حيلزمنا شوية apostles تانيين، بس مو هلا، خلينا نخلص اول. نظبط هاد renaissance sewer coal plant. بدنا كهرباء. لاحظوا هون بيقول لك ما في كهرباء. طيب حنقلب ل communism. ليش انا بدي communism؟ هلا بقول لكم ليش. اذا بتطلع على البونص، طيب cities with governors حياخذوا plus production زيادة و10% science. فهذا كتير كتير شيء كويس ترى وقوي يعني. طيب خلينا نظبط هون شغله كمان. اذا بدنا نظبط religious بطيخ، حتى نقوي ال religion تبعنا. extra faith building holy sites مدري شو. okay هذا مو مهم. All religious units have plus 5 attack. حلو. Holy site adjacency bonus حنحطها هي هون. شو كمان؟ plus gold from each، هذا منيحة. طيب هون 50% resource discount، combat victories over units لا، yields مدري شو، amenities with لا ما مهم. Industrial zone adjacency bonus هي كتير منيحة. User maintenance 1، ال upgrade برخاص 50%، هذا منيح. نعمل confirm وخلصنا. وقلبنا لدولة شيوعية. طيب هلا هاد حنعمل هون dig، وانت حتروح لوين؟ وين بدنا نوديك؟ هذا ما عنده شغل اظن. ليش هيك موجود؟ مفروض يكون في اماكن. تعرف؟ delete. اعطيني barbarian. View great works. ما عم بفهم. طيب accept. حلو next. However beautiful. Repeat ال route. كل ال routes تبعنا internal لانه عم بلعب ب هدول شو اسمهم الفرس. طيب هذا خلصنا منه، هون حنبعته لقدام. ايوه و spread. هذا اللي بيقاتل. ايه انت حتجي معي. هذا بيقاتل 20%، فهذا حيضرب هذا. لاحظوا هلا شو حيصير، حينقص الدين تبعهم ويزيد تبعي كل المدن اللي هون. لاحظوا هي صارت حمراء، هي خضراء خضراء لجهتي، فكل هذا الشيء بيزبط. طيب spread هون، هي كتير اعطيه شو اسمه عصية، بس لا لا سيرون الحق. Okay هون راح نعمل Big Ben. Okay هاد حنيجي فيه لهون، حنعمل انشر. Yes ممتاز. انت حتيجي لهون يا استاذ وحتعمل انشر هون. خلينا نشيل ال، على فكرة ال Zoroastrianism هذا هو نفسه المجوسية يعني، بس مشان تعرف. Your embassy is welcome to your capital. Okay اهلا وسهلا. خلص هلا هو حينقل لديني اصلا بكل الاحوال. رح نعمل declare friendship مع هاد، declare friendship مع دايدو، انا friendship مع الكل. شايفين؟ ما في عندي اعداء نهائيا بالعالم. طيب هذا ننشر هون. Okay هذا شو بيعمل؟ Religious strength plus 20، مو مشكلة، حنعمل spread. هذا حينزل معي لهون وانت حتروح معه. هي المدينة تبعهم اللي هي المدينة الأساسية. كيف بعرف؟ طلع هون Eastern Orthodoxy، Saint Petersburg هي ال holy city، هي المكان الأساسي تبعهم. طيب بس بدنا الثاني وينه؟ وين بيعطيني؟ هاد، هذا لازم يجي. نعمل هي هيك مشان ندمر قد ما فينا، بعدين شو نقلب الدين على على الدين تبعنا. Okay هلا هون next حنعمل recruit. هذا بيعطيك grand toys. A unique manufacturer's luxury good will provide. Yes. Okay هلا طرسوس حنعمل فيها تاج محل. هرمتاج. هذا اللي بدي اياه، هذا اللي بدي اياه. حتنزل انت هون، حيعطيني slot لحط فيها ال relics وهيك. University of Sankor. Other civilizations trade routes to the city provides +1 science. Every trade route to the city. Domestic trade routes give +1 faith. هاي ما حتنزل بهاي المدينة، هاي حتجي هون بس نخلص. بس هلا اولا هذه حنعمل فيها coal power plant، وهذا حيجي لهون ويعمل ال toys. كله هذا حيتزبط هلا next. طيب انت حتعمل promote وحتعطيني combat versus naval units، وحخليه هون واعمل له upgrade بعد شوي. خلص ما بدي استكشف كمان، بكفي استكشاف. هي السفينة الثانية موجودة فوق هون، حتلف اللفة وتجي. حلو صار عندنا الدبابات. Okay طيب هاد حنعمل هذا الشيء plus diplomatic. لا بختري التغت ال Big Ben. تبا University of Sankor. It has to be next to a campus، وما عندي campus بهي المدينة. Okay never mind. تاج محل must be adjacent to a river +1 historic wonder completed. Okay لا ما بيهم. Hermitage، بلوشي theater، ولا واحدة من هدول الصراحة. Industrial zone حنحط واحدة هون. خلينا نعمل صناعة بهي المدينة بختري. Okay هلا هاد حنعمل انشر، وهيك حنضغط بقى شو من هي الجهة لفوق. هاد عنده شو religious strength combat. حنجيبه لوين؟ ما بعرف. تعال انت لتحت. انت تعال معي لهون. وانت اطلع لفوق. طيب انت اعمل alert وخليك حارس هذا المكان. هلا هون حنعمل راديو، حيصير عندنا شغله فينا نعمل seaside resorts ونطلع الالومنيوم مشان نبلش نبني سفن وهيك اشياء. طيب سفن وطيارات. طيب هذا شو بيعمل؟ هذا relic created if destroyed، فهذا حيطلع معي لوين؟ حيروح معي على هاي المدينة ونعمل انشر. وانت يا استاذ حتعمل ولا شيء، مو هون، حتعمل هيك وحتستكشف لي هي الجهة. okay هاد حيعمل هون، خالصين. next. تعال معي لفوق. شايفين هذا الضغط بتروح كابس، ما بقى خلص يتنفس. حلو، صار عندنا industrial zone ببختري. workshop spread. can spread extra times. تعال هي المدينة يلا. طيب انت هون رح تنزل معي لتحت، وانت هون. هلا هو لحاله حيعطيني اياهم anyway. طيب هذا هيك خالصين. انت روح على هي. May prosperity come to your cities. شايف كلهم بيحبوني خلص. بجوز نفوز diplomacy victory، اللي هو هن بيصوتوا لي انه انا اصير رئيس العالم. اكسب deal alliance research sure. وش لاحظوا كيف ال score بلش يفرق، لانه عندي الدين انتشر مزبوط. okay هون صار damage على ال tile. okay هذا اعطانا trade route واعطانا trader كمان. طيب هذا خلصنا منه، حنجيب هاي لهون. okay هذا وين رايح؟ لا هاد حيروح على بختري ومن هنيك بطلعه. Renaissance wall، ايه احسن. هون حنبني شيء ظريف وهو builder. طيب تعال انت لفوق يا و spread. بتذكر وين مدينة ليك هون، تعال spread. خلصنا هون. تبعون ال 75% لما بتروح بدك تنشر بغير اماكن، هي اقوى شغله ممكن تسويها. بس لاحظوا كيف الروس خلص صاروا من ديننا يعني. ايوه my religion. Only the mob and the elite can be. Eastern Orthodoxy موجود ب 11 مدينة، بس مو شكله. طيب نعمل هون Golden Gate Bridge، نحطه هون هون هون. منظره رهيب. okay spread، احسنت. طيب هاي حنروح فيها على وين؟ حنيجي نقول رتب لي اياهم بال gold، وهي اكثر وحده حتجيب لنا مصاري. هيروح من بختري هيك لهونيك ويجيب الفلوس. okay هلا هذا هون حنعمل spread، او فينا شو نعمل؟ فينا نعمل attack على هاد. ليش نعمل attack على هاد؟ منا بنخلص منه، منا بننزل قيمة ال points اللي عند هاد، ومنا بننشر عنه. شايفين زاد وناقص. okay هذا حيجي معهم. هذا شو عنده؟ spread 2 times. حننشر هذا هيك. هذا عنده strength اصلا بالقتال فمنيح. okay mass media. Builder. خلينا نظبط هي القرنة. شايفين هون ما في شيء محطوط. كمان builder. Okay بدنا ال fascism، لا اللي بعده حاخذ وحده من هدول بس ماني عرفان عن وحده لسه، حنشوف. خلينا ننزل هذا لتحت لحتى يعمل شغله. Begin voting. 10% combat. 24 على هاي على طول. طيب producing military units using currency، I don't care about this one. هون Nobel Peace Prize انا موافق اني فوت فيها. هاي حتعطينا اللي هو اكثر واحد بيعمل سلام، راح شو اسمه، راح ياخذ بوانس points وهيك. طيب هون حنعمل producing and purchasing military units، producing purchasing. خلينا نعمل هاي ونقول using faith 50% من ال cost. okay حتصير ارخص. نشوف التصويت شو طلع منه. حلو، طلعنا على ال modern era وهلا صار عندنا شو؟ اول شيء خلينا نشوف شو اللي طلع معنا هون. A11 حلو، عندنا plus 10 هون production، ال units for production عليهم بونص، وال peace prize شغاله. حلو، هون هذا ماتت، الله يرحمك الله يرحمك. طيب هاد لازمنا مكان نحط فيه البطيخ. هلا بنشوف شو بنعمل. طب builder، خلينا نشتغل على ال builder. تعال انت لهون، بني لي هون، وانت حتنشر الدين هون. اهلا وسهلا. عم يقول شكرا لانك اجيت ونشرت دينك هون ومدري شو. خلينا نجي نحاول نقتل هاد. كان لازم اني اهجم عليه بس مو مشكلة، الدور الجاي حيفيدنا بكل المدن هدول لانه عرفتوا كيف. طيب نحن عندنا هون عندك 1.5 loyalty، عندنا 3 dedications، حتكون heartbeat of steam plus 10% production، your traders cannot be plundered، هذا مو كتير فظيع. هاي plus C if your كذا، plus 2 movement for navals، plus 2 loyalty per turn on your cities not in your original capital. كل هذا حكي فاضي. كانت طيب هاي احسن. Unlock capitals classes generate for 5 and okay هات هاي، يلا كلهم تعبانين، ما بيهموني، مو باللعبة تبعي anyway. طيب خلينا نطلع هاي مشان نطلع جيش. Ruhr Valley بمشهد، Chichen Itza culture بكل هاي ما بهم. خلينا نعمل Hermitage. Hermitage، ال Hermitage حننزله بهي المكان لانه ما حن اصلا ما عم نستفيد منه. وهلا هون حنشتغل على هي، حتعطينا diplomatic fervor، هي حتعطينا great writer points، Belushi theater. ايه يلا ها منيحة. طيب حنحط شغلة جديدة هون، حنقول no war worriness for combat, all units for government plaza blah blah blah. لا governors science culture faith from each state city state Syrian of، لا مو مهم. your trade routes to an ally، لا 50%. بنشوف شو الشغلة اللي فيها faith او holy site او شغلة هيك، عارفين، مشان نعطينا الدين مشان ننشره مزبوط. Establish governors with at least 2 promotions provide plus 1 and plus 2 housing. هذه ماشي حالها مو سيئة، بس خلينا هون نحن. Plus 1 plus great general plus 2 great artist plus 4 great musician plus 4 great engineer points. أظن هاي منيحة. تعال حيطلع لنا great engineers نستعملهم. هلا حيصير عندنا المشاكل اللي هي ايوه اهجم، تعال عهاد عليه. طبعا هذا كتير قوي فالمفروض انه ينزله مزبوط، وهذا حيقتله. Yes زبط امورك. حلو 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 حلو. تعال هون. هاي حنعمل University of Saint Cloud اكيد، نحطها هون جنب ال campus بما انه هون عندنا جامعات. Statue of Liberty او هاي international كذا كذا كذا. When the constructed city is not in your home country, receive lowest production cost city center blah blah blah. ما كتير. Temple، اشتغل على الشغلات الصغيرة. هلا انت مدينة اصلا تعبانة، يعني حاططها هيك مشان حشو. ممكن ننزل واحدة هون كمان. لا لا. The effect of the mass media is not. Okay تعال معي. ايوه هون وانشر. هذا اذا نشرنا حيموت، وهذا اللي عنده ال combat strength. مو مشكلة هلا بنشوف. طيب هذا اشو؟ هذا عنده ال spread. تعرف يلا fine. okay شو حيلزمنا كمان؟ طب هذا حنبعته على شيء يشتغل عليه. حتعمل repeat لهذا ال round. انت حتشتغل انك تعمل لي السمك هون. طيب هاد حنعمل هون production. هو قايل لي حط مزرعة بس انا ما بدي. وهذا هيك هون تمام. واعطانا حتى point لانه كان بده الدين تبعنا ينتشر عنده، ف زبطت. طيب هلا بيان هي روح هون. نرجع نعمل الدورة الثانية من ال apostles. 1 2 1 2. عندنا هون holy site ما بظن. لا شفتوا؟ ما في. طيب هاي apostles 1. خلصوا الفلوس، خلصوا ال faith. طيب capitalism و democracy مو مهم، بس حنعملها anyway لانه خالصة اور almost. طيب هون حنطلع great engineer instantly builds a factory workshop in this factories provide +2 production. انا بقول recruit. طيب حنعمل industrial zone هون، مشكلة مو مفيد هون. Broadcast center خليك شغالة هي. طيب هون هذا شو عنده؟ Build factory ممتاز. هذا اجى مكانه ممتاز. Factory and workshop. Yes تعال هون. You have transgressed great person. Okay ما عجبه اني عم بعمل هاي الشغلات. طيب هون بنينا المباني هون اللي هو كان ممكن ياخذوا وقت ليخلصوا. Okay space initiative مو مهم. Provision settlers trained in the city do not consume. لا مو مهم. Industrialist اظن هي. Yes. طيب next. حلو. Alliance cultural. Okay ما عندي مشكلة عشان نزيد ال culture اللي بيناتنا. هلا هون حنجي نعمل هاد وهاد. هاد steam power. Okay هاد حنعمل له upgrade eliminate 75. ممتاز. Yes هذا حيعطينا gold. هو ايه هاد حيعطينا gold اذا عمل convert، بس مو ما بدي اعمل نشر هون. سطلان. هذا بيعطينا combat strength، هذا بيعطينا 2 extra times. طيب انت shore هون وخلصنا. حلو. Accept the deal. Yes. مين اللي عندي مشكلة معه؟ هدول الاثنين مثل بعض، هنا اقرب شيء بعدين هذا. امورنا تمام، سابقينهم كلهم. هذا مات. هلا حنظبطها لهي. بس خليني اعمل هون، عندي 5 points. 1 2 هون، 1 2 هون، 1 هون، وهيك شو وصلنا level 3. فعم ناخذ الموارد من هدول ال cities دائما. طيب هذا هيك حنعمل repeat route لهي. في mod اظن بيخليك تعمل repeat route automatic، بصير خلص دائما شغال. بس غلاصته انه بصير بدك صعب انك توقفهم، عرفتوا كيف؟ انا بفوت بالحيط، انا شخصيا بفوت بالحيط بس يعني. طيب تعال انت لهون، هاي المدينة اللي بدي اقضي عليها. ليش؟ لانه هي المدينة تبعهم اللي هي عاملة الدين بالسويد وعاملة الضغط من هي الناحية، فبدي اخلص منها مشان نظبط امورنا هون. طيب هذا حنعمل هون بطيخ، وانت تعال معه لفوق. Okay شو هاد؟ شو جابه لهون هذا؟ تعال هيك. Okay next. اعمل لي سمك. وعندنا مشكلة power بدنا نتصرف. Why is a woman to be treated differently? okay انا حوقف هون، طول شوي الفيديو، وبنكمل بعدين. شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like، subscribe و share. سلام.